شغلتين مهمين ما ينفصلون: الاخلاق مع الموهبة. موهبة من غير اخلاق ما احتاج.